شوفوا يا جماعة ما شاء الله الشتاء شتت عنا في الليل. شوفوا ما شاء الله الزراعة مية كلها. شوفوا ما شاء الله هذا كله مية. يا الله سبحان الله. هو حتى غرقنا قاعدين بنعمل في الشادر. فجأة واحنا قاعدين بنعمل في الشادر لقينا مية داخلة علينا سيل، ومن جوا غرقنا وحالتنا صارت بالويل. يا رب هونها علينا، دعواتكم ادعموني.